هناك فرق كبير بين شاب يقضي فجره في المسجد ساجدا لله عابدا باكيا، بعدين يرجع بيته ينام شوية ويستيقظ منشرح الصدر، الله سبحانه وتعالى يبارك له في يومه. فرق بين هذا الشاب وبين شاب يقضي فجره في الديسكو بين البنات والرقص والخمور، ويرجع البيت ينام ويستيقظ منقبض الصدر مكتئب عنده هانغوفر، والله سبحانه وتعالى ينزع البركة من يومه. فرق كبير بين الحالتين. عندما سئلت رئيسة وزراء إسرائيل هل يمكن للمسلمين أن ينتصروا على إسرائيل؟ فماذا قالت؟ قالت لن ينتصر المسلمون على إسرائيل حتى تمتلئ مساجدهم في صلاة الفجر كامتلائها في صلاة الجمعة. انظروا إلى هذا الرد، وسواء القصة كانت حقيقية أم لا، ولكن المعنى صحيح. إخواني وأخواتي، خذوها قاعدة: ديسكوهات ممتلئة ومساجد فاضية لا يوجد نصر. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. أدعو الله سبحانه وتعالى أن نعيد إحياء صلاة الفجر في مساجدنا وفي بيوتنا. هناك فرق كبير إخواني وأخواتي بين عين تدمع من خشية الله ومن ذكر الله ومن ذكر الحبيب صلى الله عليه وسلم، وبين عين تدمع من أجل مباراة كرة قدم. نرى بعض الشباب مع الأسف يبكي لما فريقه يخسر في نهائي، ويعود إلى البيت ينكد على أهله على زوجته على أولاده من أجل مباراة كرة قدم تافهة. فرق كبير بين الحالتين. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول عينان لا تمسهما النار، عين بكت من خشية الله وعين باتت تحرس في سبيل الله. إذا أردنا أن نعرف مستقبل هذه الأمة الإسلامية فلننظر أين يبكي الشباب، هل يبكون في المساجد أم في الملاعب؟ اللهم وأيقظنا لتدارك بقايا الأعمال. وغفرت له زلله وإجرامه. هاي كرة القدم يعني، وبعدين يعني ما هي نهاية المشوار، لكن شو السبب؟ أنا ما جاي جاي مبروك حق زعيم. مبروك حق زعيم ما قصر وجاب علينا ثلاثة مبقلون. ليش جابوا ثلاثة؟ من لعب ريان ما في دفاع ما في وسط ما في هجوم، كل ما راحوا قدام جابوا علينا جول. هناك فرق كبير وشاسع بين تربي بنتها من الصغر على حفظ القرآن وعلى ذكر الله وعلى الحياء، أولئك عنها مبعدون، وبين تربي بنتها منذ الصغر على الرقص والغناء. هناك أمهات مع الأسف يفتخرن لما يشوفوا بنتها تقلد المغنية الفلانية ولا تقلد الرقاصة الفلانية، تفتخر تقول شوفوا بنتي. فرق كبير. التربية أعزائي أمانة. إخواني وأخواتي، التربية مسؤولية. فإما أن نربي أولاد يفتخر بهم الرسول صلى الله عليه وسلم يوم القيامة ويكونوا سببا في نهضة الأمة الإسلامية، وإما أن نربي أولاد وبنات يكونوا عالة وثقل على الأمة الإسلامية. وتتلقاهم الملائكة
الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون